ديالنا، السلام عليكم ورمضان مبارك كريم للجميع. طبعا هذه وردة تفاؤل، وردة الأمل لكل مقاول. كنقول ليه توكل على الله وقول بسم الله. بسم الله. سيادنا، الدرس ديالنا اليوم ان شاء الله غادي نتكلموا على واحد الخطا تيقوم به مجموعة من المقاولين. اشنو هو؟ اللي هو انشاء فروع. بدا المقاوله ديالو، قال بسم الله، بدا كيشوف ان المقاوله ديالو، هذيك l'activité ولا داك ال produit اللي دار بدا تينجح. اشنو تيدير؟ كيمشي كيفتح فرع هنا شويه، كيدير جوج فروع شويه، كيدير ثلاثه. لا ولدي، لا بنتي، بغيتي دير فرع، مرحبا، الله يسهل عليك، لان هذاك الفرع اللي انت غادي تفتحو راك غادي تخلق مناصب شغل اخرين، غادي تفتح بيوت. ايه، الله يوفقك، ما قلنا حتى شي حاجه. ولكن قبل 10 سنوات من l'activité، من المدة الزمنية باش بديتي l'activité ديالك، لا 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 لا، ان بزاف ديال الناس بدات l'activité ديالو، داز 3 سنين، 5 سنين، صافي بدا كيدير فروع، فرع هنا، فرع لهيه، فرع لهيه، شوية حتى بدا كل فرع كيتسد بوحدو. وانت ما تنساش باللي انت راك خلقتي فرص عمل للناس، ناس engagé او معاك، ناس كاين اللي مشى اسس اسره، كاين اللي خدا كريدي ديال شقه ولا سياره، شوية تلقاو راسهم في الشارع. لا ولدي انسان، لا بنتي، الانسان منا هو اللي فكر مزيان قبل ما يتخذ اي قرار. نفتح فرع، اياه، ونفتح حتى 100 فرع، ماشي حتى في وطن دولي، ما قلنا والو، ولكن تأني السلامة وفي العجلة الندامة. شوف شوية دوز 10 سنين الاولى، نشوف راسي بالفعل اننا غرست الجذور ديالي، وهاديك الساعة الا بغيت نديرها فروع اخرى مرحبا. الله يوفق الجميع. افطار، صوم مقبول وافطار شهي.